من اجلنا، واحنا هم جايين ونوقف وياكم ونبكي على دماكم. جاي تقاتلون وجاي تسهرون الليل كله، والله العظيم جاي نفكر بيكم. خلينا نطلع كلنا للخضراء ونطلعهم من الكراسي. اي قائد يتخاذل، اي قائد يومكم يتخاذل، جندي خلي براسه طلقه، جندي فخر بالوطن، كافي عاد واقف. وعنده قاعة ويخدم هذا البلد. لا تفكر هو والمدنيين خلينا نروح للخضراء. عوف الراتب ما لا يفيدك، تفكر براتبك. يفيدك السنه، يفيدك الوراها، باكر عقبه ما يفيدك ترى. يفيدك الشجاعة والبطل. يفيدك الشجاعة بلدك. مال الامام علي اللي بسيفه وقع مليون واحد. يا امام علي عمي شوهوا سمعت اهل البيت كل يسر. ما حد يشوه، ما تقول احنا موجودين، ما حد يشوه. إلى أرواح شهدائنا الأبرار نهدي قراءة سورة الفاتحة قبل الصلاة على محمد وآل محمد. اذا بينا زود وعندنا غيره على هذا البلد نروح للخضراء ولبيوتهم، والله العظيم لا احد يخلي عقله جامد. باكر.